اخويا ابن امي وابويا يطبب علي جماعته وياخذون مني اعز شي بالدنيا. قصة مشوقة لاحدى المتابعات واتمنى تخلوها بعين الاعتبار. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كل خير. شباب لا تنسونا بالاضافة وال like، وانستغرام ما يطلع هنا. اتمنى تطبون تضيفوني، اي واحد عنده قصة يدز لي اياها وانا بالخدمة. صلوا على النبي وخلينا نبدا بالتفاصيل القصة المشوقه. انا اسمي نور من احدى محافظات العراق. راح اعطيكم تفاصيل قصتي من كان عمري 17 سنة وحاليا عمري 23 سنة، يعني صار القصة 6 سنوات. كنت عايشه مثل اي عائلة ويا امي وابويا، وكان عندي 3 اخوان واني البنت الوحيدة كنت بيهم. اخوي الكبير مات بسبب مشكلة قديمة، يعني عشائريه وثارات وهيك شيء. وابويا عمره 85 سنة، قبل سنتين توفى.